اللهم صل على محمد وآل محمد. عظم الله أجورنا وأجوركم بمصاب استشهاد إمام الحسين وآل البيت عليهم أفضل الصلاة والسلام ورحمة الله وبركاته. شلونكم حبايبي؟ طبعا صار لي فترة مقطوعة عنكم، بس دا أنزل لكم فلوقات مثل ما تشوفون، طبخ مال أبا عبد الله عليه السلام. أنزل لكم مقاطع قصيرة لأنه ما عندي شيء أنزل لكم إياه صراحة. فأني كل خميس أروح البيت أختي، يسوون طبخ وأسوي لكم فلوقات وأنزل لكم. فهذا الطبخ مال أبا عبد الله عليه السلام، إن شاء الله يا ربي ينطينا مرادنا ومرادكم بحق محمد وآل محمد، وكل ما طالب حاجة يا ربي تقضي حاجته يا إلهي بحق محمد وآل محمد. أدعي كل من إن شاء الله اللي يشاهد فيديونا يا رب تقضي حاجته إن شاء الله. خليكم ويا الفيديو حبايب قلبي. يا أبا عبد الله صحة وعافية وستر والإيمان، شافي محمد، شافي عيونه يا أبا عبد الله صاحب أطفال، صحة وعافية بجاه الرسول، ويتحقق آمالك إن شاء الله لبالك بجاه هو الحسين، دعوة غريب الغريب بحق السيدة رقية سلام الله عليها. أي والله إن شاء الله خالة أدعي لك والله إن شاء الله عفاء عام جاه الرسول محمد، حالك حال حسوني ابني، فرح قلبك الحسين مدام خدام لأبا عبد الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. حسوني حبيبي وين حسين؟ أبا عبد الله أي والله يوفقهم بالدراسة. لا. علاوي علي هاك هاك اللي مي. هذا عمار طيب ليش يبغى لك راس. ترى انت كنت هناك. ساعة كاملة. يعطيك مرادك احمد. اي والله يا ها وزارة العدل. بابا تعلم هاي المصافي هذني بالقاع خلي كلين هنا. لو كباب كان صار. حيدر دومه نايم نعسان. وما فدوى للشيبات. انا بالدكان عيني كلهم فارغات. سيف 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 في عيني يوم اروح فدوى للشيبات الحلوات، يوم فدوى لهاللحيه الحلوه. الله يحفظكم يا رب ويستر عليكم ويشفيكم شر بني ادم، نفس بني ادم يا ربي. عميد تعال بتاعت امك. علي وين هذا؟ وين جدري؟ عيني. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا أبا عبد الله، الستر والعافية والصحة والإيمان والرزق يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. عاشت ايدك. بسم الله، بسم الله، بسم الله، لا اله الا الله. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وال محمد، اللهم صل على محمد وال محمد. هسه تعالوا شو على محمد. ها عيوني، اي ابويا، يلا. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. ولهنا انتهى فيديونا لهذا اليوم. انتظرونا فيديوهات جديدة ان شاء الله. هذا الخميس اروح واصور لكم ان شاء الله. ان شاء الله كل من طالب مراد ربي يعطي مراده بحق الحسين ابا عبد الله. مع السلامة حبايب قلبي، اتمنى عجبكم. لا تنسونا بال like والاشتراك والدعم بالقناة، وانتظرونا فيديوهات جديدة ان شاء الله. bye bye.